السلام عليكم الاخوات، اخوان، كي لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيده. درت لكم واحد ال mini vlog من الدي اللي جا على غفله. هذا ال mini vlog ما كنتش عواله عليه نهائيا، وكنت غادية غير مسخرة هكا غير بالزربه ناخذ غير الفرماج لولادي، ومول الدار كان باغي واحد الفرماج شافو في شي فيديو هكا ومهم عجبوه، قال لي غنمشي ناخذ، راه كاين في الدي. قلت له يلاه ماشي مشكل ناخذو. ايوا عليها صورت، انا ما كنتش عواله الصراحة الله، وراه غتشوفوا ال mini vlog كيفاش داير، راه مصوره غير ما واخداش حقي، ما واخداش الوقت ديالي في التصوير وهكا، غير كنصور بالزربه. وهنايا جينا كنقلبوا عليه لقاه، قال لي هو هذا. كنشوفو هو كان كيتخيل ان ديك البواطه غتكون كبيرة وغيكون زعما، حيت كيبان في الفيديو كيبان الكمية كثيره، وفهمتوا. جينا ملي لقينا غير صغير وصافي. قلت له هزو خذوه جربوه، قال لي لا صافي راه غير صغير، حتى مرة اخرى ونشوف. هنا بقينا تنقلبوا على شي واحد زعما يكون كيبيعو غير بحالو ولكن في حجم اصغر، غير يذوق بعدا يشوف واش غيعجبو ولا لا، عاد يرجع ياخذ الكبير. ما لقاش، بقينا كنقلبوا زعما هذا، كنقول له خذ شي واحد، قال لي لا صافي. شفتوا هنايا كاين هذا ديال الشلاضه زوين صراحه، كيعجبني انا هذا الفرماج ديال الشلاضه، ولكن ما خديتوش، خديت غير ديال الدراري كانت سالا ليهم La Vache qui rit، وما لقيتوش في ميركادونا. راكم عارفين ميركادونا ما كتجيبوش، لان لما بقى ولا لا عاودت لا ولات كتجيبو مؤخرا. راه انا ما كندخلش ليها بزاف، ما كنقلبش بزاف، والله ما عرفت انا شحال هذا ما عرفت حتى الجديد ديال ميركادونا اشنو اللي ولات كتجيب وشنو اللي حيدات. ايوا هناك اللبن، هنايا كنا كنصور، قلت له واش ناخذ اللبن؟ قال لي لا صافي مرة اخرى. حتى هو ما خديناهش، كان عاد تقاد لينا وصافي. كنصور معكم هكا شوية بشويه. هنايا جيت هاد البلاصة غنوريكم زعما الجديدة شنو كاين هنا. الحاجات اللي غنركز عليهم هنا في الدي هو جيب المسائل ديال الرياضه، اللي بغات دير الرياضة او اللي بغات تطلف في صحيحتها بالرياضة وطيح الكريشه والجنيبات. المهم راه حاطين هاد المسائل هادو ديال الرياضة كاملين هنا. كنعجبني هاد الديكور هذا ديال الكوزينه، حاطين هاد المسائل ديال الرياضة اللي كدير اختي الرياضه. شوفوا هاد الصمطه ديال الكتاف زوينة الصراحه، اللي عندها الكتاف كتلبسيها تحت اللبسه، تقدري ديريها تحت هكا تحت ال vestido ولا شي حاجة وتلبسي من فوق. اللي كيتقوسوا ليها دوك الكتاف وما كتردش البال وعندها كدير واحد الحركة خايبة هكا بكتافها، راه تقدر ديرها وتلبس فوق منها الحوايج، كتبقى الكتاف ديالها هكا مجموعين على هكا مفروزين اللور كيف ما بغيت. ما عرفتش فهمتوني ولا لا، كيبقاو الكتاف ديالها واقفين، فهمتوني دابا؟ وهذا جايبين هذا الطقم هذا ديال المطبخ داير 12 اورو، جايبين فيه ديك سميتها الكبيرة وجايبين فيه ديال الخبز، المنديل ديال الخبز وديال الفران، وحتى طابليه حتى هي زوينه. هنايا حاطين هنايا واحد تريكوات ديال الدراري الصغار بيخامات، وحتى شي تريكوات ديال الرجال بولو وتريكوات اخرين. المهم مقطنين، ال qualité ديالهم راه كتبان راه زوينه، راه من الثمن غتوري لكم. وهنايا كنصور نزيد نشوف شنو عاود ثاني هنا، راه مبقيتش عاقلة على الفيديو شنو صورت فيه ولا شنو، حيت قلت لكم ما كنتش عواله والله، وكتشوفوني راه كنزرب هنا، راه ما مركزه على شي حاجة بالضبط زعما، هنا غير كنصور. هنا جايبين هاد الكينوا هادي مخلطه، الكينوا بالبيضه وديك الحمراء مخلطه، الصراحة زوينة الكينوا البنات. وهنايا حاطين هاد ال bio، الحاجة اللي فيها ال bio، مثلا الصوجه bio، الروز bio، القمح bio حتى هو. المهم حاط ديك البلاصة ديال ال bio وصافي البنات. المهم كملوا مع عندكم الفيديو هكا، راه كلشي كيهضر، كلشي باين قدامكم. اللي بغات تقدى شي حاجة من الدي، شي حاجة د الكاما، شي حاجة د الحوايج، بيجامات للدراري، المهم راه كاين الجديد. وهنايا هاد المقالي هادو اللي عجبوني ديال الفران، هادو باقا ما خديتش منهم، انا كنشوف الناس خداوهم، ولكن كنقول حتى ناخذ ديك ديال ان شاء الله الا كتاب غناخذ ديال ليدل اللي كتكون معاها الشبكة ديالها، وناخذ هادوك المقالي ديال البيتزا، هادوك الطاوات عفوا ديال البيتزا. وهنا كيف ما كتشوفوا هاد ال فريدوره دي ايري، راها فين ما مشيتو غتلقاوها، فين ما مشيتو تلقاوها حاطينها، حتى في الدي راه مازال محطوطة و 39 كيف ما كتشوفوا ثمن، اللي بغات تاخذها راه جد مناسب. هنا الشموع، انا كيحمقوني الشموع ولكن ما كنقدرش نشعلهم على ود الحساسية، وما كنعرفش فيهم دوك الزيوت تيكونوا فيهم مختلطة وهذا، ما كنقدرش نشعلهم، كيعجبوني ولكن ما كنقدرش. وهنا جايبين هاد المنظمات عاوتاني ديال هكا صيفية، هاد المنظمات بلمسه يا اختي، بلمسه صيفية هكا زوينين حتى هما، تقدروا ديروهم في الحمام، ديروهم في البيت. بيت النعاس هكا عند الدراري. المهم الا بغيتو. وهنايا كنشوف كنقول ناخذ القطبان، العيد الكبير جاي تاع دوك القطبان. المهم ما خديتش انا، غير كنشوفو صافي راه عندي. هنايا حاطين بلاصة ديال 99 سنتيم وبلاصه ديال اورو 99. المهم الا بغيتو ولا خاصكم شي حاجه، شي قطبان ولا شي حاجة عاوتاني، المسائل ديال العيد راه عاقوا بينا، واقيلا عرفونا، راه عرفوا عندنا العيد قريب، داكشي باش حاطين لنا هنا المجامر وحاطين لنا هنا ديك الباستيه باش كنشعلوا الفاخر. شوفوا يا لاله دوك المجامر اللي عنده الرجلين، واخا ما ننصحش به، انا كان عندي شحال هذا وما ماشي شي حاجه، كان كيبقى هكا يترعد عليا داك المجمر اللي وريت لكم دابا. الا حطيت فوق منه شي حاجة ثقيلة خاصك تحط فوق غير شي حاجة خفيفة هكا. الا بغيت نطيب طاجين مثلا على شي حاجة كيبقى يترعد عليا وكنخاف غير يطيح يتقلب لي. المهم نتوما يعني الراي ديالكم. هنايا هاد الشمعة يا لاله كنقلب فيها، عرفتوا هاد الشمعة فيها مع 2 كيلو، كبيرة ما شاء الله، كبيرة هاد الشمعة تضوي لك حياتك كاملة واقيلا لا خديتيها. المهم انا غير كنوري لكم وصافي. جايبين بالالوان كذلك. وهنا هادو ديال الكاما، هادو اللي عجبوني البنات، انا ما كرهتش ناخذ منهم الصراحه، الله بقاو فيا، ولكن غاليين شويه، دايرين 40 الاورو. هاد ال colchon هذا زوين زوين الصراحه، كنتمنى هذا خاصو يكون عند كل واحد، يكون عندها زوين. ومهم مرة اخرى ان شاء الله الا لقيتو بثمن مناسب ناخذ، جاني غالي. هنايا عاوتاني حاطين الفاخر وحاطين هذوك باش كنشعلوا البوطه، البريكات. عاقوا بينا، قلت لكم عاقوا بينا، عندنا العيد قريب، داكشي باش حطوا لينا وصافي. هنا بقيت كنصور هكا نوري حاجات، وهزيت ما عرفت هزيت واقيلا صوابي سنتي وصافي، ورجعت الفرماج وجيت للدار. هنايا كنت عاجنه يا اختي هاد العجينة هادو ديال الزرع، خبيزات ديال الزرع شهوة منهم ديال الشعير. وهنا بديت كنطيب فيهم، كنت خليتهم مقرصين وخرجت لالدي، درت الدورة بالزربه ورجعت لالا كنطيب فيهم. هنايا جاو غزالين. هنا الزرع كنشدو كنرقدو بحال ليلة كاملة ولا نهار كامل، كنخوي عليه الماء طايب وكنخليه اما ليلة كاملة اولا نهار كامل. من بعد كنزيد عليه الدقيق عادي والخميره والملحه وكنعجنو. وهنا راه كنصور وكدايره معايا هاد الحلوة هذه البحلاوه، حطيتها هنا حدايا، حتى هي يلا خرجتها من الفران وحطيت عليها العسل، عسلتها وخليتها. كنوريكم هاد الخبز راه كيجي زوين هكا مع اتاي وزويته مع الفرماج، واعرة صراحة الله، لذيذ ما تشبعوش منه وصحي وكيجي منفوخ. هنا راه ما كيجيش مدقات ولا ثقيل ولا شي حاجه. البنات غير جربوا، ولكن ضروري تشدوا داك الشعير ديالكم ولا ديك البلبوله وتخويو عليها الماء طايب وتخليوها النهار كامل اولا ليلة كاملة، عاد تعجنوه وتخليوه ياخذ حقه في الخميره وصافي. هنا كنوريكم، شوفوا كيفاش كيجي، راه كيجي منفخ هنايا داك المخمار ديالو ولا دوك الخبيزات، شوفوا كيفاش يجيو منفخين وطيبين من الداخل، وراه صحي البنات. هنا كيسالي الفيديو، بالسلامة عليكم ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.